ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على الحبيب محمد، اللهم صل على الحبيب محمد وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وآل بيته إنك حميد مجيد. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، تخيل ربنا يحفظنا جميعا ويحفظ المسلمين جميعا بحفظه. تخيل لو طلع خبر الوقت في جميع وسائل الإعلام، خبر عاجل وخبر خطير، ان من اول يوم السبت اللي جاي ده اللي هو بكره اللي بيننا وبينه ساعات، ان في موجة من وباء كورونا مرعبة هتجتاح الكرة الارضية ومش هتسيب اي مكان على وجه الارض. موجة هتستمر 30 يوم، 30 يوم هتحصد فيهم ملايين الارواح. موجة أشد من الموجات اللي فاتت، اللي كنا بنجري في عز الليل ندور على أنبوبة أكسجين أو إزاي نملى أنبوبة أكسجين عشان حد من حبايبنا، اللي كنا فيها مرعوبين من إن أي حد يدخل عناية مركزة ولا. تخيل لو الخبر ده انتشر، وخبر أكيد وخبر صادق، هيبقى استعدادك شكله إيه؟ سعر الماسكات هيعلى قد إيه؟ المحاذير الوقائية اللي كل واحد مننا هيتعامل فيها هيبقى شكلها إيه؟ أنا عايز أقول لك خبر أخطر من ده، أنا عايز أقول لك خبر يقيني وأخطر من ده، إن من أول يوم السبت اللي هو بكرة اللي هو بيننا وبينه ساعات بإذن الله سبحانه وتعالى، هيحصل اللي أخطر من أي وباء، كورونا او غير كورونا. هتتغير مقاييس الحساب على المعصية عند الله سبحانه وتعالى لمدة 30 يوم. مقاييس المحاسبة على الذنب هتتغير، الصغيرة ما عادتش هتبقى صغيرة، الصغيرة هتبقى كبيرة، السيئة هتتقاس بمقاييس تانية غير المقاييس اللي كانت بتقاس بها الشهور اللي فاتت او الشهور اللي بعد الشهر اللي جاي ده. من اول يوم السبت اللي هو بكرة سيبدأ رجب شهر من أشهر الله الحرم، الأربع أشهر الحرم. يعني الأشهر الحرم، الأشهر اللي ربنا سبحانه وتعالى جعلها حرم زي ما جعل مكة حرم. تخيل واحد قاعد جوه الكعبة أو عند الكعبة وبيدخن سيجارة، واحد عند الكعبة وفتح السوشيال ميديا وقعد يتفرج على أفلام وأغاني، ولا بيكلم واحدة في علاقة حرام، ولا بيطلق عينه في الحرام، ولا بياكل رشوة، ولا واحد هناك بيمد ايده ويرتشي. ده حرم مكاني اللي هو عند الكعبة عند مكة. الاشهر الحرم يعني حرم زماني اللي بيعصي ربنا فيها زي اللي بيعصي ربنا عند مكة. كأن ربنا جاب لك مكة عندك هنا، كأن ربنا جاب لك الحرم لحد عندك هنا. 4 شهور في السنة منهم شهر رجب. عارف يعني ايه مقاييس المعصية تتغير؟ يعني ايه اشهر حرم؟ اشهر حرم يعني تضاعف فيها عقوبة انتهاك الحرام. اشهر حرم كما يقول الامام ابن القيم، يعني المعصية لا يضاعف عددها، يعني الحسنة ب10، المعصية ما بتبقاش ب10، المعصية بتفضل ب1، ولكن يضاعف قدرها. يعني ايه؟ يعني الحاجة اللي صغيرة بره رجب، الحاجة اللي صغيرة بره الاشهر الحرم، بره ذو الحجة ومحرم وذو القعدة،
الحاجة الصغيرة براها بقت كبيرة جواها. عشان كده اسمها الاشهر الحرم. الاشهر الحرم لانها حرمة من حرمات الله، لانك بقيت كأنك جوه الحرم، لانه عظم فيها شأن الحرام. عشان كده جعل شعار القرآن في الاشهر الحرم فلا تظلموا فيهن انفسكم. هو الظلم حرام؟ امال يا رب انت بتنهى عن الظلم في الاربعة دول بالذات ليه؟ لان بقت عقوبة المعصية مغلظة، لان بقى عقوبة المعصية مضاعفة والعياذ بالله. هو احنا ناقصين من ذنوبنا يا جماعة؟ انا عايز اتكلم في الخطبة دي. وجاء رجب. احنا في رجب الوقت، رجب هيبدأ بكرة بإذن الله سبحانه وتعالى. 1 رجب هيبدأ بكرة. ايه قيمة رجب؟ عايزين نفهم ايه قيمة رجب. ايه الحاجة اللي بتمثل دوافع ان احنا نهتم بشهر رجب؟ ايه خطورة رجب؟ ايه ثواب رجب؟ الكلام الصحيح، لان الاحاديث الضعيفة والموضوعة والمنكرة زي ما انت عايز تقول في شهر رجب قول، لانه كان شهر بتعظمه الجاهلية واتبعهم كثير في الاسلام من اهل البدع والاهواء الذين لا يعتمدون على السنة الصحيحة الصريحة اللي احنا هنتكلم فيه النهاردة يا جماعة، كله بالاسانيد الصحيحة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن كبار اصحاب النبي رضوان الله عليهم، عشان يبقى الكلام واضح من اولها. ايه قيمة شهر رجب؟ اول قيمة انه شهر من الاشهر الحرم. دي اول قيمة في شهر رجب. يعني ايه اشهر حرم؟ يعني ايه اشهر حرم؟ الم يقل النبي صلى الله عليه وسلم بدأ الإسلام غريبا. الإسلام بدأ غريب. كانت الناس مستغربة. يعني ايه واحد يصحى بالليل يصلي؟ يعني هو ايه ده؟ يعني ايه واحد يفرمل 5 مرات في اليوم عشان يدخل جامع يصلي؟ يعني ايه يعني ايه واحد يطلع من فلوسه للفقراء اللي عمرهم ما يقدروا يردوا له؟ يعني ايه؟ يعني الإسلام كان غريب، كل حاجة كانت الناس مستغرباها فيه. يعني ايه واحد يترفع عن متع الدنيا ويزهد في شهوات الدنيا اللي هي احب محبوب الى قلوبنا؟ يعني ايه واحد يضحي بعمره وروحه في الجهاد في سبيل الله؟ يعني ايه واحد يقعد صايم 30 يوم ويقول لك انا صايم رمضان؟ يعني ايه واحد يطلع زكاة من ماله سنويا بقدر؟ يعني ايه ده؟ بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ غريبا. هيرجع في يوم من الأيام غريب تاني. فطوبى للغرباء. طوبى شجرة من أشجار الفردوس الأعلى، وطوبى كما يقول المفسرون أي الحياة الطيبة. فطوبى للغرباء، الإنسان اللي هيقبل غربة الدين في هذه الأيام، لأن الدين رجع غريب تاني. حاجات أساسية عظيمة خطيرة، عواميد من أعمدة إقامة الدين في الأرض والناس مش عارفة عنها حاجة، ومنها الأشهر الحرم. كثير من الناس كل معلوماته عن الأشهر الحرم إن هي ال4 شهور اللي كان زمان ممنوع القتال فيها. مش هي دي الأشهر الحرم؟ ولا ده الأشهر الحرم دي موسم، زي ما ربنا عمل في السنة مواسم تضاعف فيها ثواب العبادات والطاعات عشان يدرب الأمة على العبادة، زي رمضان، زي 10 ذي الحجة، زي العمرة والحج، تضاعف فيها ثواب الطاعات عشان الأمة كلها تتشجع وتتدرب على الطاعة. ربنا عمل بقى مواسم تضاعف فيها عقوبة المعاصي عشان الأمة تتدرب على التوبة، تتدرب على خطورة كلمة حرام. شفتوا الأمة الفترة اللي فاتت والسنة اللي فاتت كلها اتدربت ازاي على انك اول ما بتدخل بيتك اول حاجة تدخل الحمام تغسل ايدك بالصابونة. عمرك ما كنت تعملها، وكنت بتقعد تضحك على الناس اللي بتعملها. لابس الكمامة وانت رايح وانت جاي، بقيت عامل زي الجراح في اوضه العمليات ما بيسيبش الكمامة. ايه اللي عودنا على دي؟ ان في وباء كورونا، ان في خطر. فانت ما كنتش هتتعود على التقاليد الطبية الاساسية للحماية من الاوبئة والامراض الا لانك دخلت في لحظة خطر. كذلك الاشهر الحرم دي الموسم السنوي اللي مقسم على فترتين، فترة 3 شهور ورا بعض 120 يوم، ذو القعدة ذو الحجة محرم، وفترة في نص السنة اللي هي رجب اللي بيجي قبل رمضان ب30 يوم. ربنا قسمها على مرتين، لان مفيش حد بيتغير مرة واحدة، مفيش حد بيقدر يسيب الحرام مرة واحدة، مفيش حد بيقدر يتوب مرة واحدة،
مفيش حاجة. والاشهر الحرم دي معسكر التدريب السنوي على تعظيم كلمة حرام. 130 في 4 120 يوم في السنة ربنا بيربي الامة فيها، ان الامة من خلال كلام الدعاء على المنابر وكلام العلماء في كل مكان وكلام اهل الدين في كل مكان يفهموا الامة يعني ايه اشهر حرام. اشهر حرام يعني فترة اي معصية بتعملها فيها افهم انها بتتضرب في قدرها. الصغيرة بره الاشهر الحرام بتبقى كبيرة جوه الاشهر الحرام، افهم النقطة دي. فده وقفة فترة بتقف فيها مع ذنوبك. هتعمل ايه في ذنوبك؟ لو عقوبة الذنب قد كده بره الاشهر الحرم تضاعف زي ما ربنا سبحانه وتعالى قال على الكعبة: ومن يرد فيه، اللي هي مكة الحرم المكي، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. قال ليه؟ لأن ده حرم، فالأشهر الحرم كذلك حرم. فدي فترة انت بتقف فيها مع ذنوبك ومع المعاصي اللي متوغلة جواك ومع الرايات السوداء الشيطانية اللي الشيطان غرزها في قلبك، النكت السوداء بتاعت المعاصي، ومع المناطق المحتلة جوه قلبك اللي ابليس احتلها وحولها لبؤر شهوات وشبهات. انت بتقف فيها مع اكبر مصيبة في حياتك واكبر خطر على دنيتك وسعادتك واخرتك وقبرك ومصيرك، الذنوب بتقف فيها. هي ديت الاشهر الحرم. الاشهر الحرم موسم للتوبة من الذنوب وللتذكر خطورة الذنوب، موسم ان احنا ننضف بقى وننضف الصحائف بتاعتنا من الذنوب. عشان كده في سنن ابي داود النبي صلى الله عليه وسلم قال للباهلي: صم من الحرم وافطر. صم من الحرم اي من الاشهر الحرم اللي زي رجب والثلاثه التانيين. صم من الحرم وافطر، صم من الحرم وافطر، صم من الحرم وافطر. هذا الحديث رواه ابو داود وسكت عنه، وقال ابو داود: كل ما سكت عنه فهو صالح. فهذا الحديث سندا صالح عند ابي داود. وابن حجر قال عن اسناده في نتائج الافكار: اسناده جيد. صم من الحرم وافطر، يعني لو انت عندك طاقة صيام ركز بقى في الاشهر الحرام. عشان كده جمهور الفقهاء شافعية ومالكية واحناف وبعض الحنابلة على استحباب الصيام في الاشهر الحرم. جمهور الفقهاء، جمهور فقهاء الامة، علماء الشافعية وعلماء المالكية وعلماء الاحناف وبعض الحنابلة على استحباب الصيام في الاشهر الحرم اللي زي رجب، انك انت تصوم على قد ما تقدر. طب بالذات الصيام ليه؟ لان الصيام هو الامتناع عن الحلال لاجل الله، فمن امتنع عن الحلال فمن باب اولى سيتدرب عن الامتناع عن الحرام. عشان كده في سورة البقرة الآية اللي جت بعد آيات الصيام ايه؟ يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم اياما معدودات شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن احل لكم ليلة الصيام الرفث الى نسائكم. بعد ما ربنا خلص آيات الصيام احكام النهار واحكام الليل بتاع رمضان، ربنا قال ايه؟ وتدلوا بها الى الحكام لتأكلوا ولا تأكلوا اموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها الى الحكام. يعني ايه وتدلوا بها الى الحكام؟ اللي هي الرشوة، اللي هي لما واحد من اهل المال يرشي واحد من اهل الحكم يديله مال حرام عشان ياخد مصالح مسلمين بطريقة حرام. ايه اللي جاب الرشوة والنهي عن الرشوة والنهي عن المال الحرام بعد ايات الصيام؟ لان كأن ربنا بيقولك انت صمت عن الحلال، اوعى تفطر على الحرام بقى. يبقى رمضان الصيام فيه دربك انك تخرج بعد كده ما تاكلش حرام، ما تحطش في بطنك حرام. بعد ما قعدت 30 يوم ما بتحطش في بطنك حلال خوفا من الله سبحانه وتعالى. صم من الحرم وافطر. عشان كده جمهور الفقهاء على استحباب الصيام في الاشهر الحرم والتي منها شهر رجب. ابن القيم يقول ان المعاصي في الاشهر الحرم يضاعف قدرها، مش يضاعف عددها، يضاعف. زي ما قلت لكم كده ان الصغيره ممكن تبقى كبيره، يعني والعياذ بالله والعياذ بالله اللي بيشرب خمر في الاشهر الحرم كانه شرب عند الكعبه خمره، اللي بيشرب مخدرات
في الاشهر الحرم كانه شرب مخدرات عند الكعبه. اللي بيزني او بيتكلم مكالمه حرام او بيتفرج على اي حاجه حرام كانه عمل الحرام ده عند الكعبه. انت متخيل يعني ايه اشهر حرم؟ يعني ايه رجب؟ يعني قصة وسيعود غريبا كما بدأ. لما تيجي الوقت تقابل الناس بهذا الكلام هتلاقي في ناس مستغربة. ليه؟ لأن معالم الدين عادت غريبة. الأشهر الحرم دي من أركان إقامة الدين. إيه يا عم أنت بتقول إيه؟ أنت مكبر الموضوع كده ليه؟ مش أنا اللي بقول ده. طب تعالى شوف قول الله سبحانه وتعالى وفهم المفسرين لهذه الآية. قال الله عز وجل: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، أي في اللوح المحفوظ. ده نظام من يوم ربنا خلق الكون، منها 4 حرم. الأشهر الحرم دول نظام كوني ربنا أقام الدنيا عليه. يعني الأشهر الحرم دي، تخيل لما ربنا وهو بيتكلم عن بداية خلق الكون يتكلم عن الأشهر الحرم. يعني الأشهر الحرم دي أخطر مما تتخيل. ترتيبها في نظام الله للدنيا أخطر مما تتخيل. منها 4 حرم. 4 حرم بيعظم فيها قدر الحرام وبيعظم فيها قدر استحلال الحرام. ذلك الدين القيم. يعني ايه ذلك الدين القيم؟ ابن عاشور بيقول: أي أن الأشهر الحرم من أصول إقامة الأمة. يعني من غير الأشهر الحرم الأمة دي تنهار. ذلك الدين القيم يعني الدين اللي هيقومك على حيلك، يعني العمود الفقري بتاعك. يعني من غير الأشهر الحرم تدينك تدين مش قيم، تدين معلهوش القيمة. يعني الأشهر الحرم هي اللي بتخلي دينك دين قيم، دين مستقيم. الأشهر الحرم هي اللي بتقوم دين الأمة. ليه يعني؟ عشان إيه؟ عشان فكرة تعظيم الحرام. لأن الأشهر الحرم هي اللي بيحصل فيها تدريب على تعظيم الحرام. يعني لو رمضان اتشال من السنة دين الأمة مش هينهار، ولكن لو الأشهر الحرم تتشال من السنة دين الأمة ينهار. زي الوقت كده الأمة مش واخدة بالها يعني ايه أشهر حرم، مش واخدين بالنا. حتى كثير من الدعاء لا يثير هذه القضية الخطيرة على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. قضية ان يا جماعة خدوا بالكم من اول بكرة، من اول يوم السبت، من اول 1 رجب مقاييس المحاسبة على المعصية تتغير. الملك بتاع الشمال اللي بيكتب الذنوب مقياس وزن ذنوب الاشهر الحرم في الميزان يوم القيامة غير مقياس وزن الذنوب في باقي الشهور. يا راجل الامام الشافعي كان يرى بتغليظ الدية في الأشهر الحرم. يعني اللي عمل نفس الجريمة اللي عليها دية في أي شهر يبقى لها قدر شرعي. في الأشهر الحرم كان الإمام الشافعي يزود قدر الدية. هي كانت بتغلظ. يعني تيجي يوم القيامة على الميزان معصية عملتها في ربيع أول أو ربيع تاني تتحط بوزن في كافة السيئات، معصية عملتها في رجب تتحط بميزان تاني خالص في كافة السيئات. تفاجأ إنها بتتعمل كأنها كبيرة. ليه؟ لأنك عصيت الله في الأشهر الحرم. ذلك الدين القيم. دينك مش هيقوم ولا هيبقى تدينك قيم من غير هذا المعنى ما يكون في دينك، من غير ما يكون عندك وقفات سنوية مع قضية الذنب وقضية التوبة وقضية الاستغفار وقضية تعظيم حرمات الله سبحانه وتعالى وقضية تصحيح مسارك في قضية الذنوب والشهوات. احنا دلوقتي قعدنا بنعصي ربنا معاصي يا جماعة. المعاصي اللي بتنتهك على وجه الأرض دلوقتي والله لو اتضرب المعاصي اللي اتعملت قبل طوفان نوح في مليون ما هتيجي حاجة في المعاصي اللي بيعصى الله بيها النهاردة. ربنا بيعصى هذه الأيام معاصي رهيبة موبقات. ده قوم لوط السماء رجمتهم بسبب فعل قوم لوط اللي البعض بيسميه اللواط. السماء رجمتهم. الوقتي هذا الشذوذ الجنسي بقى له جمعيات بتدافع عنه وبقى له ناس بتنصره في الاعلام وبقى له يعني اللي كان بيحصل ايام قوم لوط اللي بيحصل دلوقتي اشد. في معصيه واحده اتخسف ب7 قرى بسببها، اترفعوا للسماء ونزلوا الارض. انا عايزك تاخد بالك، هو احنا قعدنا بنعصي قد ايه؟ هو احنا عدنا مستهترين بالمعصيه قد ايه؟ فبيجي الايام دي ذلك الدين القيم. شوف بقى: فلا تظلموا فيهن انفسكم، اي اياكم ان تستحلوا الحرام فيها. ظلم يعني ايه؟ ظلم يعني واحد ظلم اخته، يعني كان عليها ورثها حته بيت مثلا ب5 مليون، هو اللي معاه العقود، ابوه مات، اما قايل لاخته العقود معايا خدي لك 30,000 جنيه وامضي لي. حرامي،
ده حرامي، هي موافقه لانها مقهوره، انما ده انسان نصاب حرامي، حط لها العقد بتاعها في ايديها، والا انت اكل للحرام واولادك اكلين للحرام، وهتقابل ربنا في بطنك نار، لانك انت راجل سرقت ورث اختك او ورث حد ضعيف، وعشان تحلل الموضوع لضميرك طب امضي على ورقه وخدي مبلغ، وده مش القيمه، اديها العقد في ايديها، وبعد كده قول لها طب ايه رايك تبقى لي ب 50,000 جنيه هتطلع لك لسانها، هتقول لك يلا يا عم روح العب في اي حته، هو انت اولادك احسن من اولادي في ايه يعني؟ فده واحد والعياذ بالله، فده ظلمها، يقول لك ده ظلمها، يعني ايه ظلمها؟ يعني كان حقها. طب يعني ايه فلا تظلموا في ان انفسكم؟ يعني ايه اظلم نفسي؟ يعني انك انت لو سبت المعصيه وطاعت ربنا، ربنا هيديك كتير قوي، هيديك عطاءات، وهيوسع رزقك، وهيسعد نفسيتك، وهييسر شفائك، وهيفرج كربك دنيا واخره. فلما انت عصيت ربنا انت ضيعت كل ده على نفسك، فكأنك ظلمتها أشد ظلم، أشد من اللي كان حتة أرض بتاعت ورث أخته ولا ورث عيل يتيم، أشد، لأنك أنت نفسك ضيعت حظها من عطاء الله للصالحين، ضيعت حظها من عطاء الله للصوامين والقوامين والذكارين والشكارين، فأنت ظالم، بس ظالم لمين؟ ظالم لنفسك. فلا تظلموا فيهن أنفسكم، أي باستحلال الحرام، أي بالجرأة على حرمات الله، أي بالجرأة على حدود الله، ويلحق بيها قضية الظلم ما بين الخلق وما بين بعضهم. يبقى الشعار بتاعنا في هذه الأيام فلا تظلموا فيهن أنفسكم. عرفت؟ يعني الآية دي بتبقى عشان كده بعدها ربنا في نفس الآية قال وقاتلوا المشركين كافة. يا رب انت بتتكلم عن الأشهر الحرم، ايه اللي خلانا في القتال الوقت والجهاد؟ لأن الأشهر الحرم بتعلمك تعظيم كلمة حرام. فلما تيجي تبص للعالم تلاقي العالم كله بينتهك الحرام، الزنا في العالم كله في الشوارع، حدش دعوه بحد أصلا، الربا في كل مكان. فتبص هو الجهاد في سبيل الله عشان ايه؟ عشان الكف عن الحرام. فانت بتضحي بدمك في الجهاد عشان تعظيم حرمات الله. فيجي القتال بعد الاشهر الحرم، لان الاشهر الحرم علمت الامه كلها تعظيم كلمه حرام وتعظيم حرمات الله، فبقى الامه كلها عندها استعداد انها تضحي بدمها في الجهاد في سبيل الله. عشان كده ربنا قال بعدها وقاتلوا المشركين ايه؟ كافه، كلكم ايد واحده امام اهل الباطل زي ما هم كلهم ايد واحده قصادكم. طب ازاي بقى كلنا ايد واحده؟ لان الامه كلها اتربت على المعنى ده. الناس اتربت في المساجد عليه، والناس راحت في اسرها ربت مراتات زوجاتها واولادها عليه، والستات كلموا بعض عليه. الامه كلها لازم تسير قضيه الاشهر الحرم، ولازم يبقى موسم لتعظيم المعصيه وللتوبه الى الله سبحانه وتعالى. الصحابه ما كانوش بيتعاملوا مع الذنوب زي ما احنا بنتعامل معاها. الصحابه كانوا بيترعبوا من الذنوب، بيترعبوا. شوف قول الله سبحانه وتعالى وعلى الثلاثة الذين خلفوا، ثلاثة عملوا ذنب واحد، معصية واحدة، خرجوا غزوات كتير مع النبي عليه الصلاة والسلام، انما جت تبوك وكانت في رجب برضه على فكرة. يعني في شهر رجب من اكتر الشهور اللي المسلمين حاربوا فيها اهل الباطل واهل انتهاك حرمات الله. حطين كانت في رجب اللي هي فتح بيت المقدس، ربنا يفتح على ايدينا بيت المقدس يا رب. اليرموك من اعظم 10 معارك غيرت جغرافيا وخرايط الكرة الارضية. اليرموك كانت في رجب. فتح دمشق ونهاية سلطة الامبراطورية الرومانية على الشام كانت في رجب. تبوك كانت في رجب اللي هي برضو كانت حرب الروم. يعني الروم والصليبيين في قصص في رجب بيننا وبينهم سبحان الله، وهم اكثر من ينتهكون حرمات الله في الارض، اكثر من ضيعوا كلمة حرام اصلا ونسوا كلمة حرام اصلا والعياذ بالله وانتهكوا. يعني اليهود ما عملوش كده، اليهود عندهم حرام وحلال برضو، انما اكثر من انتهك كلمة حرام هم هؤلاء. فسبحان الله شهر رجب شهر تعظيم حرمات الله، من اكثر الشهور اللي فيه انتصارات على هؤلاء. فإذا نظرت إلى حال الصحابة مع الذنوب، لا الصحابة ما كانوا كان الذنوب بالنسبة لهم رعب. الثلاثة اللي تخلفوا عن غزوة تبوك ربنا قال وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم. هات كل دكاترة الطب النفسي قول لهم تقدروا توصفوا لي الاكتئاب وصف أشد من الآية دي؟
الايه دي بتوصف الاكتئاب وصف اعجازي. ضاقت عليهم الارض بغربا، تعالى فسحك، انا مخنوق، لو حطيتني والعياذ بالله فوق برج القاهره هرمي نفسي، مش هتبسط من المنظر. انت هو زي اللي رمى نفسه من فوق برج القاهره. ربنا يرحم موتى المسلمين والمسلمات اجمعين يا رب، اللهم امين. هو مخنوق، مفيش حاجه اسمها وديني مكان حلو وانبساط اتبسط. انا كل ما بتحطني في مكان انبساط بتخانق اكتر. وضاقت عليهم انفسهم، طب خلاص هقعد في مكاني، مش قادر اقعد مكانش. ضاقت عليهم انفسهم، يعني حتى وانا قاعد انا بولع في نفسي، انا مش قادر. لا يوجد وصف للامراض النفسيه واللي بيسموها الميجور ديبريسيف ابيزود والعياذ بالله، اللي هي هجمات الاكتئاب العظمى، نسال الله العافيه يا رب، اللهم امين. لا يوجد وصف لها اعظم من هذا الوصف. طب كل ده بسبب ايه؟ بسبب معصيه واحده عملوها، معصيه واحده عملوها. الوقت الاكتئاب بسبب ايه؟ كلنا قابلنا ناس كتير جدا جالها اكتئاب وراحت عيادات امراض نفسيه. اما خطيبته سابته، اما طلق مراته وما قدرش يستحمل فراقها، اما حد من اولاده مات، اما خسر فلوسه في مشروع كان داخل فيه، اما الدنيا ضاقت عليه في ايام كورونا وما عادش عارف يلاقي دخل، اما الفلوس اثرت معاه. يبقى كله بيجي له الاكتئاب الوقت والامراض النفسيه بسبب الدنيا ومشاكل الدنيا. زمان كان الصحابي يجي له المشكله النفسيه دي بسبب الاخره، بسبب الذنوب، بسبب انه وقع في ذنب ونفسه يخلص منه، كحديث النبي صلى الله عليه وسلم، وحديث حسن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: شيبتني هود واخواتها. شيبتني، هي الناس كلها بتشيب ليه؟ يقول لك الدنيا شيبتني يا ابني، هم الدنيا شيبني. الرسول بقى هم الاخره شيبه، هم الاخره. شفتوا المشاعر بتاعتهم كانت فين؟ احنا مشاعرنا في اتجاه وهم مشاعرهم في اتجاه. عارفين الغامديه لما راحت للنبي عليه الصلاه والسلام، واحده زنت، قالت له طهرني يا رسول الله، طهرني. واحده انا مش قادره. طهرني يعني ايه؟ يعني ارجمني، يعني اقم حد الزاني السيب عليا، انا زاني ثيب حد الرجم، طهرني يا رسول الله. الرسول قال لعلها حبلى من الزنا، روحي وشوفي. طلعت حامل، خلاص استني 9 شهور وولدي. جات له وشايله العيل على ايديها، خلاص انا ولدت 9 شهور ولسه بتقول طهرني، حرقه الذنب ما نامتش. الرسول رفض لحد ما تفطمه، راحت 2 سنين ورجعت له والحي شايلاه عنده 2 سنين وماسك حته عيش في ايديه، كسره خبز في ايديه، وبتقول له طهرني. 3 سنين وحرقه الذنب ما هديتش في قلبها، 3 سنين والخوف من المعصيه ما هديش في قلبها، لحد ما اقام النبي صلى الله عليه وسلم عليها الحد: طهرني يا رسول الله. ده كان تعامل الصحابه مع الذنوب، مع قضيه. احنا دلوقتي احنا كل مسلم، اللهم بارك، اللهم صل على النبي عليه الصلاه والسلام، كل مسلم والله كانه واخد شهاده ضمان بالجنه. كل واحد فينا حاطط في جيبه عارفين في القرون الوسطى اما كان رجال الكنيسه في اوروبا بيبيعوا اراضي الجنه للناس بفلوس، كل واحد كانه شاري حته ارض في الجنه ضامن. كما يقول ابن عثيمين رحمه الله، كان يقول رحمه الله: من العجيب ان المسلمين كلهم يعتبرون انفسهم داخلون الجنه بلا محاله، رغم كل الذنوب التي يفعلونها، مع ان الله اخرج ادم من الجنه بذنب واحد. حاجه غريبه. طب انت تضمن منين انك انت هتثبت على لا اله الا الله عند الموت؟ مش في حاجه اسمها فتنه الممات؟ مش في تضمن منين ان اعمالك قبلت؟ مش في حاجه اسمها ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون؟ عايزين نركز يا جماعه، احنا متراقبين قوي، احنا متراقبين قوي. شفت اجهزه الدوله الرقابيه عشان الرقابه على الموظفين والرقابه؟ احنا عندنا كام جهاز رقابي في بلدنا؟ عندنا اجهزه كتير جدا، اجهزه كتير جدا، اجهزه رقابيه في البلد عشان الرقابه. انت مش متخيل الاجهزه الرقابيه الربانيه عليك. انت متراقب في كل معصيه لدرجه ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. هو انا متراقب في مثقال الذرة؟ انت متراقب في الطاعة لدرجة النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ان الرجل لا ينصرف من صلاته ولم يكتب له الا عشرها، تسعها، ثمنها، سبعها، سدسها، خمسها، ربعها، ثلثها، نصفها. ايه ده؟ هو انا متراقب في صلاتي بالعشر وبالطه؟ هو انا متراقب بالسنتوفه؟ سجده وركعه ركعه وحركه حركه في التكبيرات الانتقال. انت متراقب في كل مره بتقرا فيها الفاتحه في ايه. هو انا لدرجه انك في الاخر بتاخد في الصلاه دي 9، الصلاه دي 7، الصلاه دي 10، الصلاه الحلوه قوي قوي دي نص.
هو انت بتراقب فوق، انت بتراقب في كل كلمة، مش في كل طاعة وكل معصية، حتى في المباح. قال الله عز وجل: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان، ملك اليمين وملك الشمال، عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. قول صاحب التحرير والتنوير وقول الرازي في مفاتح الغيب أن ده مش كلام على رقابة الملكين ليك طول عمرك، وإنما كلام على رقابة الملكين ليك لحظة الاحتضار بس وانت بتموت. فالملكين يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قاعدين، قاعدين لك ساعة الموت ما يلفظ من قول، قاعدين مستنيين انت هتقول ايه في اللحظات الأخيرة من حياتك. ايه اللي انت هتقوله؟ هتقول كلمة الإيمان؟ هتقول والعياذ بالله كلمة سخط وتسخط على الله؟ هتقول وتتقوى؟ الكلمة اللي انت بتقولها وانت بتموت دي وانت في الاحتضار ده ايه؟ الملكين قاعدين يكتبوها. هي فما بالك بقى وانت عايش؟ كان رقابة الملكين شكلهم ايه؟ انت بتراقب قوي، انت بتراقب في كل طاعة وبتراقب في كل معصية وبتراقب في كل كلمة. شهادة ضمان الجنة اللي احنا حطينا في جيبها دي، حطينا في جيبنا دي، اتينا بها من اين؟ بتيجي الاشهر الحرم بقى تفوقنا، بتيجي الاشهر الحرم بقى ترجعنا بقى لعقلنا تاني. ارجع بقى تاني كده وافهم يعني ايه ذنب، وافهم يعني ايه حرام، وافهم يعني ايه معصيه، وهات كتاب الكبائر للامام الذهبي واقراه كويس قوي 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 عشان تفهم الذنوب دي عقوبتها ايه، تفهم الاختلاط عقوبته ايه، تفهم النظر للحرام عقوبته ايه، تفهم شرب الخمر عقوبته ايه، تفهم والعياذ بالله العلاقات الحرام، الخيانات الزوجيه، التبرج، الدياسه، وانك سايب بنتك لابسه اللي هي عايزاه في اي وقت، تفهم الغيبه، النميمه، سماع الاغاني المحرمه، الفرجه على الحاجات الحرام، ان المال الحرام، الرشوه، الانتحار، عدد مصافحه امراه اجنبيه ايد بايد، الاختلاط المحرم في اماكن الشغل، انك انت تفهم بقى مراجعه بقى، ريفيجن بقى. احنا في الاشهر الحرم ديت المراجعه على كل كلمه حرام في القران والسنه، كل حاجه اسمها حرام يتراجع عليها عشان نفهم. كما يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ان العبد لا يتكلم بالكلمه لا يلقي لها بالا، مش واخد باله اصلا، عادي يلقى بها في النار 70 خريفا. كلمه مش واخد باله. كم مره عصيت ربنا وانت مش واخد بالك؟ كم مره اخطر معاصي عملتها في حياتك اللي انت عملتها وانت مش واخد بالك اصلا؟ كلام قلته وانت مش واخد بالك، حاجات عملتها وانت مش واخد بالك، والنتيجه تأبى. عشان كده الله سبحانه وتعالى يقول في سورة الزمر: وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. صدمة، ما كانش متخيل ان الحاجات دي بيتحاسب عليها كده، ومعظمها بتبقى ذنوب والعياذ بالله في مجال الاخلاق والمعاملات والسلوكيات، لان الناس مركزه قوي في الشهوات والمحرمات والزنا، والناس عارفه ان ده حرام، انما حاجات كتير جدا في الاخلاق والمعاملات الناس ما تعرفش انها حرام، ما تعرفش اصلا ان ده حرام. زي حديث النبي عليه الصلاه والسلام: اربى الربا ان يستطيل المرء في عرض اخيه. اربى الربا ان يستطيل المرء في عرض اخيه، يعني شله واقفه كده وواحد عايز يعمل نفسه الواد الحلو بقى، الجدع اللي لسانه حلو، اللي بيعرف يجيب القفشات، واللي بيعرف يبقى ابن نكته، واستلم واحد بقى يتريق عليه قدام الناس ويتنمر بيه قدام الشله عشان هو يعلم ان يستطيل المرء، انا بكبر وكرامتي بقى ومقامي في وسط اصحابي بيكبر في عرض اخيه على حساب اخويا. انت متخيل؟ ده اربى الربا، ده اشد من انك انت تبقى تاجر بتسلف الناس 1000 يرد لك 1500، اللي هو الربا الصراح، ده اشد من هذا والعياذ بالله. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم صل على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على الحبيب محمد وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وآل بيته إنك حميد مجيد. اللي احنا اتكلمنا فيه ده يا جماعة نقطة واحدة بس من أهمية شهر رجب، وهي ان رجب من الاشهر الحرم. في اهميات تانية لرجب، الاهمية التانية رجب نفسه موسم عبادة. رجب نفسه، جبت الكلام ده منين؟ ده قول جمهور الفقهاء من حديث استندوا الى حديث النبي صلى الله عليه وسلم:
وهو يتحدث عن شعبان ويقول ذلك شهر، ذلك اسم إشارة للبعيد، يعني معناه ان شعبان ده حاجة عظيمة قوي. ذلك شهر بين رجب وشهر رمضان، ذلك شهر اللي هو شعبان بين رجب وشهر رمضان يغفل عنه الناس. فجمهور الفقهاء من الشافعية والمالكية والأحناف قالوا ايه؟ قالوا معنى الحديث ان شعبان موسم عبادة والناس مش واخده بالها. شعبان طبعا ده هو شعبان، ده شعبان ده خلاصة السنة اصلا، ده شعبان ده شهر رفع الاعمال، ده شعبان ده شهر العرض المصغر على الله، قلبك بيعرض على الله في ليلة النصف من شعبان. شعبان شهر خطير، فالنبي بينبه الصحابة بيقول لهم ده موسم يغفل عنه ناس بين رجب وشهر رمضان. قالوا معنى كده ان معنى كلام النبي عليه الصلاة والسلام ان شعبان موسم عبادة الناس مش واخدة بالها منه، زي ما رجب ورمضان مواسم عبادة الناس واخدة بالها منها. شفتوا معنى كلام النبي وشفتوا فهم جمهور الفقهاء لحديث النبي عليه الصلاة والسلام الثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ان معنى الكلام ده ان رجب ورمضان مواسم بس الناس كلها فاهمة قيمتها. امال الوقت المشكله في رجب ايه؟ الحروب الطاحنه اللي بتقوم كل رجب. رجب ليس له فضل، ليس مش قصه رجب له فضل. كثير من اهل الفتوى اللي بيقول لك رجب ليس له فضل هو مش بيكلمك انت، هو بيكلم اللي بيروح يعمل ذبايح في رجب والعياذ بالله زي انساك المشركين في رجب، هو بيكلم اللي مؤلفين صلوات ومؤلفين حاجات، واول ليله من رجب مش عارف استجابه دعاء ايه، وكل ليله من رجب باجر مش عارف 100 سنه عباده ايه، وكلام كله كلام باطل، كل ده كلام موضوع ومكذوب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهو بيكلم ده مش بيكلمك انت. امال ايه بقى رجب؟ الخلاصه في رجب ايه؟ الخلاصه في رجب زي ما قلت لك، خلاصه في رجب الحديث اللي يعني جود اسناده ابن حجر صم من الحرم وافطر، اللي هو جمهور الفقهاء قالوا ان يستحب الصيام في الاشهر الحرم، ولكن مش تمام الصيام فيها، ما تشبههاش برمضان. يعني ما تصومش 30 يوم في رجب زي رمضان، صوم وافطر، صم من الحرم وافطر، صم من الحرم وافطر، صم من الحرم وافطر. الحاجة الثانية ذلك شهر بين رجب وشهر رمضان يغفل عنه الناس. يبقى رجب هو موسم عبادة وموسم طاعة الناس مش غافلة عنه. يعني اعمل ايه بقى؟ مفيش حاجة اسمها الرجبية والبداعة والعتيرة وشات الكلام استغفر الله العظيم اللي كله بدعيات ده. عادي، صوم قيام ليل اكتر، صيام اكتر، ذكر اكتر، استغفار اكتر كده. زائد ان رجب من الاشهر الحرم، والاشهر الحرم اصلا موسم توبة، موسم تعظيم للحرمات، فهو اجتهد فيه بقى في الاستغفار والتوبة وتحري الحلال. تبقى مرعوب بقى زي ما بتترعب من كورونا كده، تترعب اشد، يعني اخطر من ان في هجمة كورونا جاية. ده رجب. غير ان رجب نفسه يا جماعة العلماء قالوا ان افضل عمرتين في السنة، ده الكلام الصحيح بقى اللي بقوله لكم، ان افضل عمرتين في السنة هم عمرة رمضان وعمرة رجب. الكلام ده ثابت عن كبار اصحاب النبي عليه الصلاه والسلام. في صحيح مسلم ان ابن عمر قال ان النبي اعتمر في رجب، واختلف في هذا مع السيده عائشه. فابن باز رحمه الله قال الاثبات ابن عمر لعل عائشه لم تعلم، فقال يبقى كده عند ابن باز رحمه الله، شيخ ابن باز رحمه الله، ان النبي اعتمر في رجب. سيده عائشه لم تكن تخرج من المدينه الى مكه الا مرتين، مره في ذو الحجه تحج وتعتمر، ومره في رجب تعتمر. سيدنا عمر كان يستحب العمره في رجب، سيدنا عثمان اعتمر في رجب. يبقى ثبتت عن طبعا عبد الله بن عمر، يعني كان يستحب وكان يعجبه العمره في رجب، يعجبه يعني ابن عمر وعمر وعثمان وعائشه ويعني واثبتها ابن عمر في الصحيحين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه اعتمر في رجب. عشان كده في علماء قالوا ان افضل عمرتين في السنه رمضان ورجب. يبقى هو ده رجب، هو ده رجب، موسم عباده وموسم توبه وموسم استغفار. فدي القيمه الثانيه، ان رجب نفسه قيمه، يعني بخلاف انه في الاشهر الحرم رجب نفسه موسم، رجب نفسه موسم عباده. القيمه الثالثه الرجب التكامل بين رجب وشعبان. انا بخلص باقي النقط بقى لان باقي النقط يعني كانت هتاخد مننا وقت. انا دلوقتي بس بديك ايه، هليكوبتر فيو كده، يعني بديك نظره شامله عن رجب. ايه القيم الاربعه لشهر رجب؟ القيمه الاولانيه قلنا ان هو من الاشهر الحرم، يبقى ده موسم توبه واستغفار. القيمه الثانيه انه موسم عباده اصلا،
والنبي لما جه عرف الناس شعبان ضرب لهم مثل برجب ورمضان، يبقى ده موسم عباده اصلا. واستحباب جمهور الفقهاء الصيام فيه هو والاشهر الحرم، ولكن صم وافطر. القيمه الثالثه في رجب هي التكامل بين رجب وشعبان. رجب شهر توبه. هو ربنا لما جاب الاشهر الحرم ما جابهاش ورا بعض ليه؟ جاب 3 لوحدهم وواحد اللي هو رجب لوحده في نص السنه، لان دي اشهر توبه واشهر تعظيم للحرام. محدش هيتربى على المعنى المهول ده، بالذات اللي عنده شهوه، اللي بيحب واحده ومش قادر يسيبها، اللي بيحب معصيه وغارس فيها ومش عارف يسيبها، اللي دايما العاصي يعني حتى اللي مدمن سوشيال ميديا، هستغفر الله، حتى اللي مدمن مشاهد وحشه على النت هو مش بيقدر يسيب مره واحده، اللي عنده معاصي سر، اللي بياكل مال حرام، محدش بيقدر يسيب مره واحده. فالموسم بيجي مرتين في السنه بتاع ترك المعصيه، زي بالظبط مواسم الطاعه. مواسم الطاعه موسمين في السنه اساسا، رمضان وعشر ذي الحجه. فكذلك مواسم ترك المعصيه موسمين في السنه، 3 شهور حرام في اللي هي ذو القعده لحد محرم، وشهر حرام اللي هو رجب لوحده، لان ما حدش هيتدرب على الطاعه مره واحده، فربنا جابها موسم بعد موسم، وما حدش هيتدرب على ترك المعصيه مره واحده، فربنا جابها موسم بعد موسم. ربنا بيربيك، السنه مرسومه لك في حاجه اسمها الخريطه التعبديه للسنه. ربنا رسم لك السنه. رجب شعبان دول شهرين جايين مع بعض كده. رجب شهر حرام يعظم فيه الحرام، يبقى ده شهر تخليه، شهر بسيب الحرام. امال شعبان؟ لا، ده شعبان ده قصه تانية. شعبان ده شهر ترفع فيه الاعمال الى الله، فيعني زي بالظبط شهر 7 كده في الحكومه تقفيل الميزانيه. فشعبان ده شهر اجتهاد في الاعمال الصالحه، لان صحيفه السنه كلها تطلع. ده انا السنه اللي فاتت دي كلها ما بررتش امي، يا نهار اسود، ده انا ما وصلتش رحمي، الحق بقى، ده انا ما تصدقتش، الحق. شعبان ده انت بتقفل الصحيفه لانها ترفع الى الله وهتعرض الى الله، واخد بالك انت؟ فانت بتقفل التقرير بتاعك، فانت بتزود الاعمال، وشعب الايمان اللي انت ما عملتهاش بتتشعب فيها. فشعبان شهر التشعب في شعب الايمان. فرجب شهر تخلية، توبة من الذنوب. ثم يأتي شعبان شهر تحلية، اجتهاد في الطاعات. ثم يأتي رمضان شهر حصاد. ودي القيمة الرابعة بقى، يعني رجب وشعبان الاتنين مع بعض بيكملوا لك دينك، ده تخلية وده تحلية. القيمة الرابعة لشهر رجب ان هو الطريق الى رمضان. رجب وشعبان هما الطريق الى رمضان. يا اخوانا التعب مش في رمضان. الناس كلها يا عيني بعامله زي اللعيب اللي ما استعدش ومثاله ان الموضوع سخونيه، واول ما يجي الماتش هكسر الدنيا. يا حبيبي 3 دقايق وهيجي لك شد عضلي هينيمك في الارض. انت بالظبط كده رمضان اول ما يدخل لو انت فاكرها سخونيه، يومين تراويح وهيجي لك شد قلبي وشد نفسي، لان نفسيتك مش مستحمله. هو ايه فجاه انت عملت لي هركليز كده ليه في العباده؟ مش مستحمله، تقوم فجاه شده، تقوم نايم مكانك، قاعد بقى تتفرج على اللي بيعيطوا في التراويح والتهجد، وقاعد تتفرج بقى على اللي قاعدين يقروا قران للنهار وانت قاعد تبص زي المحروم يا عيني. ما هو يا حبيبي التعب مش في رمضان، التعب في رجب وشعبان. رمضان شهر الحصاد كما قال السلف. في رجب بتخلي في التخلية، وفي شعبان بتأتي التحلية، وفي رمضان بيأتي الحصاد. يبقى لو انت عايز رمضان يبقى صح، يبقى لازم رجب وشعبان يبقوا صح. قدرت في رجب وشعبان تزرع زرعة حلوة في علاقتك بالله، في أوراد العبادة، في طريقة قرايتك للقرآن، في التدرب على الصيام 2 وخميس، في التدرب على قيام الليل ولو نص ساعة يوميا، في التدرب على تكبيرة الإحرام، في التدرب على السنن الرواتب. قدرت في رجب وشعبان تعيشهم صح، ابشر بخير رمضان مر عليك منذ ولدتك امك. خلي رمضان اللي جاي ده رمضان حياتك. يا جماعه احنا محتاجين كام رمضان عشان نتغير؟ كام رمضان؟ محتاجين كام رمضان؟ الصحابه اللي كان بيدخل بطل الوقت الشاب اللي بيلتزم بيطلع لك روحك. اصل انا بحب واحده، اصل انا اصحابي مش قادر اسيبهم، اصل انا كنت بشرب سجاير وساعات ارجع لها، اصل العاده السريه بقع فيها لسه، اصل يا ابني 4 5 سنين كده قاعد يتوه الناس اللي حواليه. الصحابي لما كان بيدخل كان بيدي للدنيا الضربه القاضيه، كان بيدخل بالضربه القاضيه، كان بيدي للشهوات لمس كتاف، دخلات قويه. احنا بداياتنا الضعيفه ادت الى ان التزامنا كله بيبقى ضعيف. عايزين ثوره التزاميه قبل رمضان،
عايزين قومة قبل رمضان، عايزين ضربة قاضية للدنيا اللي في قلوبنا قبل رمضان. عايزين رجب وشعبان نعيشهم صح، ونعيشهم توبة، ونعيشهم استغفار، ونعيشهم عبادة، ونعيشهم اجتهاد في الصيام والقيام، واخطر حاجة نعيشهم قراية قرآن صح، لان رمضان اساسا هو قراية قرآن. فانت عايز تتدرب على رمضان، اتدرب على قراية القرآن صح، اتدرب انك تقرا بالتركيز، اتدرب انك تقرا حتى تعلموا ما تقولون، مش بنقرا وخلاص. اخواني واحبابي في الله، اسال الله اللهم سلمنا رمضان وتسلمه منا، اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من الفائزين، اللهم بلغنا ليلة القدر واجعلنا فيها من الفائزين. اللهم إنك أقبلت علينا بكرمك في مواسم الطاعة، اللهم بارك لنا في رجب وشعبان ورمضان، اللهم افتح علينا في رجب وشعبان ورمضان، اللهم ارزقنا حسن الصيام والقيام في رجب وشعبان ورمضان، اللهم ارزقنا اتباع سنة نبيك في العبادة في رجب وشعبان ورمضان، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم اهدنا وسددنا، اللهم فرج كربنا، اللهم اشف أمراضنا، اللهم ارزقنا العافية، اللهم أد الديون عنا، اللهم وسع أرزاقنا، اللهم أسعد قلوبنا، اللهم أصلح بالنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم كفر عنا سيئاتنا، اللهم تب علينا توبة ترضى بها عنا، تب علينا لنتوب، تب علينا توبة لا نرد على أعقابنا بعدها أبدا، تب علينا توبة نصوحة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.